قواك الله. قواك الله. اليوم شنو غدانا؟ اليوم هاي البطة. سلام. اليوم انت القعدة مالتك متاخرة. ها؟ والله مش القعدة متاخرة، بس انا يشلعون قلبي ذولا. بالجمعة شوي ترتاحين عودي. ايه انا ليش الجمعة احسن؟ ليش أنا ما وراي شيء. كبيرة كبيرة. شلون مسمى كانت الكهرباء؟ اي بالماي. يعني كانت الكهرباء العمدة مالتها بالماي. بالماي، بالشط، براق الشط. لا والله. والله احنا هاي منا هاي المناطق ماكو. اي هي تعبانة. بس على وعلى سنين قبل. اي والله. اي ماكو لا غلا. هسه اعوذ بالله. سلمان بزمان كان ماكو امراض يعني قوية. لا ماكو، قليله. والله. والله لا سكر، لا اسم الله سرطان، لا ضغط. الولاد شنو تاكل؟ سمك، سمك وحليب وروبه ياكلون، كل شيء ما بي. خلونا like واشتراك. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، رجعنا لكم حلقة جديدة. الحمد لله صليت صلاة الفجر ومتجه نصور لكم حلقة جديدة مع الحجية أم سلمان. بهاي الحلقة الحجية أم سلمان راح تسوي لنا أكلة كلش حلوة، خطرة بسيطة نظفت الشارع. هذا مضيف مسوينه انقصب يستقبلون به السياح. أنا دائما أحب أطلع بهيك وقت للتصوير لأن جو كلش حلو. كيف حالك؟ الحمد لله. زين إن شاء الله. الحمد لله. وسلمان أنتم تحبون تقعدون من الصبح؟ ايه نقعد بالصبح، نقعد. يعطي نشاط شوي للجسم. ايه نشاط، لا نصلي نذكر الله. صلاة الفجر. الفجر على قولتك. أنت بيك ساعة قعدت أبو سلمان؟ بالأربعة. بالأربعة الفجر. ايه. وعاشت ايدك. ايه. هسه وين راح تروح؟ جهزها ورا الأربعة والله. تجيبون بردي؟ لا نجيب قصب. قصب. بابي. عاشت ايدك. ايه. ما يلعني ثاني؟ خاف نطيش؟ لا هي تقدر. سلمان هاي يومين تحلبين لو كل فترة؟ لا والله هيك كل يومين ثلاثة اخذهم شوي.